أهلا بحضراتكم من جديد، وأرحب بضيفي في العالم غدا الأستاذ الدكتور جمال سلامة، أستاذ العلوم السياسية بجامعة السويس والخبير في الشؤون السياسية للشرق الأوسط وقضايا الصراع العربي الإسرائيلي. دكتور جمال أهلا بحضرتك. أهلا أستاذ ريهام، أهلا بيك وأهلا بالمشاهدين القناة. أهلا بحضرتك. طبعا أنا عايزة أبدأ الحقيقة بالمضمون اللي ورد في مقال وزير الخارجية الدكتور بدر عبد العاطي، مقال في منتهى الأهمية بيصدر أيضا في توقيت بالغ الأهمية. العنوان الحقيقة لوحده يعني ليه معنى وأهمية عظيمة جدا، إنه بيستهدف من يقف مع الحق. هو معنى كله مرارة الحقيقة، لأنه هو بيشير للموقف المصري والعطاء المصري، والموقف المصري بيتسم بالثبات والوضوح التام، وأنه صلب تماما وداعم للقضية الفلسطينية. على الرغم من ذلك هناك بعض الجهات التي تحاول أن تقلل من هذا الدور المصري بل وبتشكك فيه. رأي حضرتك في هذا المقال وفي العنوان بشكل خاص؟ مصر طبعا من أكثر الدول المعنية بالقضية الفلسطينية، ورغم ذلك يعني لم تسلم مصر في الأسابيع الماضية من الأعمال أو التصرفات يعني الصغيرة من قبل البعض الموجه، وهذا ما دفع وزير الخارجية. هو طبعا نادرا ما يقوم أي وزير خارجية بنشر مقالة له في الصحف المصرية، وهذا بالفعل يعني يبدو بالفعل أن الكيل قد طفح من خلال مثل هذا. يعني مصر هي الدولة الأكثر اهتماما بالقضية الفلسطينية، مصر هي التي تقدم الدعم الدائم للقضية الفلسطينية ولأشقائنا في فلسطين، ومع ذلك لم تسلم من يعني الاتهامات أو من بعض الصغائر التي حدثت في يعني أمام سفاراتها أو قنصلياتها في الخارج، سواء في أوروبا أو حتى في إسرائيل. يعني طبعا يعني من سخف القول أن نجد أن البعض يتظاهر أمام السفارة المصرية في تل أبيب ولا يتظاهر أمام يعني مقر رئيس الوزراء نتنياهو أو وزارة الدفاع الإسرائيلية التي تحاصر الفلسطينيين وتعمل فيهم القتل. فبالتالي أعتقد طبعا أن هذا يعني ما دفع وزير الخارجية المصري إلى نشر هذه المقالة لتوضيح الرأي. سبق هذا طبعا يعني تصريح من الرئيس عبد الفتاح السيسي حول يعني أهمية الدعم، وأن مصر لا يمكن بأي حال من الأحوال أن تساهم في حصار الشعب الفلسطيني في غزة، وأن مصر بتقدم الدعم الكامل، وأن القضية هي من يقف في الجانب الآخر، قوات الاحتلال التي تقف في الجانب الآخر عبر معبر رفح، وهي التي تمنع دخول المساعدات في الجانب الفلسطيني من غزة. الموقف المصري الواضح جدا أنه لا لتهجير الفلسطينيين، لا للمساس بحقوق الشعب الفلسطيني. يعني هذه اللاءات التي دائما ما تتضح في الموقف المصري. يعني حضرتك إزاي بتجد أنه هذا الموقف هو ثابت وواضح ولن يتغير أبدا منذ بدء هذا التصعيد الإسرائيلي في 7 أكتوبر وحتى الآن، وبيظهر الحقيقة من خلال الاستمرار في المساعدات وتقديمها بشكل كافي؟ يعني يكفي أنه لو هنتكلم بلغة الأرقام أنه أكثر من 70% من هذه المساعدات هو من الجانب المصري، إلى جانب فتح المعبر أمام كل المساعدات التي تصل إلى أشقائنا في غزة، وكذلك أيضا أنه لا لتهجير الفلسطينيين، وأنه بالتأكيد لا لتصفية القضية الفلسطينية. هذه اللاءات الثلاث كيف رأيتها وثبات الموقف المصري دكتور جمال؟ ثبات الموقف المصري سواء من قضية إمداد الشعب الفلسطيني في غزة بما يحتاجه من إمكانيات، مسألة عدم تصفية القضية الفلسطينية، عدم تهجير الأهالي غزة بأي شكل من الأشكال إلى أي دولة من الدول. هذا بالفعل يتسق مع أن القضية الفلسطينية هي قضية أمن قومي مصري. صحيح أن موقف مصر هو موقف يعني جزء منه هو موقف مساند لشعب شقيق يعيش تحت نير الاحتلال، لكن لا ننسى أيضا أن القضية الفلسطينية في مجملها هي قضية أمن قومي مصر، حتى وهذا ما تجلى
في الشهور الأخيرة منذ ما يسمى بعملية طوفان الأقصى، وبانت يعني النية الإسرائيلية في تهجير أهالي غزة. تهجيرهم إلى من؟ إلى أي أرض؟ إلى سيناء بطبيعة الحال. يعني لا يمكن بأي حال من الأحوال أن نتصور أن تقبلهم أي أرض أخرى إلا التهجير القسري إلى سيناء. وهذا ما يجعل قضية التهجير هي قضية أمن قومي مصري، وبالتالي على صانع القرار المصري أن يتعامل معه. ناهيك طبعا عما ذكرتيه من أن فكرة تصفية أو التهجير هو في حد ذاته يمثل تصفية للقضية الفلسطينية، تصفية للقضية الفلسطينية وما يسمى بحل الدولتين، في ظل أيضا الممارسات العدوانية الإسرائيلية في الضفة الغربية. يعني هذه الممارسات لم تقتصر على غزة، لكنها أيضا بتشمل الضفة الغربية. وفي الأسابيع الماضية صدر قرار من الكنيسة الإسرائيلي، هذا القرار كان بأغلبية يعني كبيرة 71 مقابل 13، بيدعو إلى ضم الضفة الغربية كاملة إلى ما يسمى بأرض إسرائيل. فبالتالي نحن أمام تصفية حقيقية أو نية مبيتة إسرائيلية لتصفية القضية الفلسطينية، سواء فيما يحدث في غزة، وكان هناك أيضا نية لاجتياح كامل. طبعا إسرائيل متواجدة في غزة تقريبا في شبه حوالي 80% من قطاع غزة موجودة في إسرائيل، القوات الإسرائيلية. لكن كان هناك أيضا إعلان من مجلس الوزراء المصغر، مجلس الحرب المصغر، بضرورة الاجتياح الكامل لقطاع غزة. هذا الاجتياح الكامل سوف يتبعه بطبيعة الحال تهجير. يعني ما الهدف من الاجتياح؟ الهدف من الاجتياح هو التهجير، في ظل أيضا يعني مماهاة من الرئيس الأمريكي دونالد ترامب لهذا الاجتياح أو العملية العسكرية الإسرائيلية في مجملها، سواء فيما يتعلق بالقطاع أو ما يتعلق بالضفة. وأمام كل هذه التطورات والتهديد باجتياح الضفة الغربية أو باحتلال قطاع غزة، وأيضا محاولة التقليل من دور المصري في دعم القضية الفلسطينية، بنجد أنه الموقف المصري مرة أخرى بنؤكد أنه هو موقف ثابت. والحقيقة ده ظهر في كلمة كانت مهمة جدا للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، وعزز أيضا هذه الكلمة، أو يعني كان بمثابة التأكيد على كل مضمون هذه الكلمة، الزيارة المهمة التي قام بها وزير الخارجية المصري، بالإضافة أيضا إلى وزير الخارجية الفلسطيني رئيس الوزراء الفلسطيني بالضبط، إلى معبر رفح، مع وسائل الإعلام العالمية التي نقلت الصورة على أرض الواقع، وإنه المساعدات بتدخل من خلال معبر رفح، وإنه معبر رفح مفتوح، والمساعدات والقوافل الحقيقة والشاحنات موجودة بأعداد كبيرة جدا. إلى أي مدى بتجد إنه كل هذه الجهود التي تبذل من قبل القيادة السياسية، في الأساس كل مؤسسات وأجهزة الدولة، وكذلك أيضا الشعب المصري، وده اللي أنا عايز أتكلم فيه مع حضرتك، هذا التكامل بين القيادة السياسية وأجهزة الدولة ووعي الشعب المصري، إلى أي مدى ممكن أن يقف بشكل كبير حائط صد أمام كل هذه المحاولات التي تقلل من الدور المصري، أو بتحاول أن هي بتقلل من الدور المصري؟ التقليل من الدور المصري هو ليس موجودا إلا في أدمغة البعض الذين ينوؤون أي سياسة مصرية نحو أي سياسة إيجابية. لا أقول فقط أي سياسة نحو فلسطين أو نحو كل ذلك. طبعا يعني من يعطل انسياب المساعدات المصرية إلى فلسطين أو إلى غزة هو الاحتلال الإسرائيلي. يعني نحن نتحدث عن طرفين، نتحدث عن طرف موجود في الأراضي المصرية وهي قوات حرس الحدود، ونتحدث عن أيضا قوات احتلال موجودة نحو الجانب الإسرائيلي، لا الجانب الفلسطيني من رفح. فبالتالي لا يمكن لهذه الشاحنات أن تمر
دون موافقة، وإلا حدث تصادم أو حدث صدام. وهذا بالفعل يعني قد يكون هناك بعض التفاهمات يعني حسب المفاوضات التي تجرى بين الجانب المصري وبين قوات الاحتلال لتمرير مثل هذه المساعدات. فبعض الأحيان حتى حدث في الأشهر أو الأسابيع الماضية إسقاط بعض المساعدات من خلال إسقاط بالمظلات، وهذا بالفعل يعني قامت به بعض الدول، لكن هذا النذر يسير، وهذا تم أيضا بموافقة الاحتلال. يعني إسقاط هذه المساعدات التي قامت بها بعض الدول زي الإمارات وزي الأردن وزي بعض الدول، حتى فرنسا قامت بإسقاط بعض المساعدات، كان هذا بموافقة الاحتلال. لكن ما تم إسقاطه لا يمثل 1% أو 2% مما قدمته مصر من خلال مرور هذه الشاحنات إلى الأراضي الفلسطينية في غزة. طيب لو هنتكلم عن أنه في مواجهة هذه أو هذا الموقف الثابت من قبل مصر، بنجد أنه بتزداد الضغوط. كل ما يزداد الموقف المصري ثباتا ورسوخا ودعما للقضية الفلسطينية، بنجد أنه هناك أيضا في مواجهة ذلك المزيد من الضغوط. من وجهة نظرك هل من المرجح أن تزداد هذه الضغوط أمام الموقف المصري خلال الفترة القادمة أو على مصر خلال الفترة القادمة نظرا لموقفها الداعم للقضية الفلسطينية؟ بصفة عامة العلاقات الدولية قائمة على الضغوط. لن تنتهي الضغوط على مصر طالما مصر تتبنى القضية الفلسطينية وبتحاول أن تحافظ على أمنها القومي. كل هذا له ثمن، يعني الحفاظ على أمنك القومي عليك أن تواجه مزيد من الضغوط، عليك أن يعني تتعامل بمنطق الضغوط ومنطق المصلحة، خذ وهات. فبالتالي أعتقد طبعا أن الضغوط على مصر سواء كانت ضغوط من إسرائيل أو ضغوط من الولايات المتحدة لن تنتهي في ظل محاولة مصر الحفاظ على أمنها القومي، محاولة مصر يعني وقف مخطط التهجير أو عدم تصفية القضية الفلسطينية، تبني موقف صامت أمام هذا الموقف الإسرائيلي. فبالتالي الضغوط لن تتوقف على مصر سواء حاليا أو مستقبلا. احنا طبعا متابعين مع حضرتك يعني قراءة تفصيلية في هذا المقال المهم لوزير الخارجية، والحقيقة على مدار الأسابيع الماضية تزايدت محاولات تشويه الدور المصري الداعم للقضية الفلسطينية والتقليل من هذا الدور. طبعا ده الحقيقة من يعني بدعم من جماعات الكذب السياسي وأذرع الاحتلال في محاولة للفت الأنظار عن المجرم الحقيقي الذي يمارس جريمة الإبادة الجماعية في قطاع غزة. نتوقف عند هذا التساؤل المهم الذي ورد في هذا التقرير: من المستفيد من كل ما يحدث، وبشكل خاص يعني أمام السفارات والبعثات الدبلوماسية المصرية الموجودة في مختلف أنحاء العالم؟ من المستفيد من وجهة نظرك دكتور جمال سلامة وهذا التطور الخطير الحقيقة اللي احنا تابعناه مؤخرا؟ بالطبع كما جاء في التقرير المستفيد الأساسي أو الأول هو إسرائيل، يعني لصرف النظر عما تفعله من جرائم عن في غزة وفي غير غزة، في الضفة الغربية أيضا وفي القدس في بعض الأحيان. فبالتالي يعني لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يعني تغيب إسرائيل عن المشهد في ظل ما تقوم به من جرائم. فبالتالي يعني ما يقوم به هؤلاء الأشخاص سواء كانوا مصريين أو غير مصريين أو بعض الذين بيتم استئجارهم أو بعض الذين بينجروا بشكل ما أو بآخر لافتعال مظاهرات أمام السفارات المصرية في بعض العواصم العربية أو بعض العواصم الأجنبية، هذا بيخدم إسرائيل. لا يخدم أول حاجة لا يخدمهم. حتى البعض يعني بيقول إن ده ممكن بيخدم بعض العناصر التي لفظها الشعب زي الإخوان وهذه الجماعة الإرهابية، لكن أنا أعتقد طبعا أنها لا يخدمها، يعني لأن هذه الجماعات ملفوظة سواء قامت بمظاهرات أو لم تقم بمظاهرات أو حاولت تشويه الدور المصري. هي هذه الجماعات طول حياتها أو طول منذ نشأة هذه الجماعة هي بتشوه الدور المصري، هي في خط معادي
للسياسة الحكومية المصرية، ومن ثم لفظها الشعب. فإذا كانت هذه الجماعات بتخدم على دور، فهي بتخدم على الدور الإسرائيلي، ومن ثم المستفيد الأساسي من تشويه الدور المصري هي إسرائيل، ومن ثم هذه الجماعات لن تقوم بتشويه، لأن الشعب المصري على وعي وعلى دراية أن مصر بتقوم بما تقدر عليه أو ما تستطيع أن تفعله لنصرة القضية الفلسطينية. ودي نقطة مهمة جدا دكتور جمال، فكرة أنه طبعا دلوقتي المواطن المصري عنده الوعي بشكل كبير جدا، ولكن كيف يمكن تعزيز هذا الوعي بشكل أكبر بالدور المصري العظيم اللي بتقوم به في دعمها للقضية الفلسطينية. دايما مصر الحقيقة بتعتبر أنه القضية الفلسطينية هي أساس، أو تسوية القضية الفلسطينية هي الأساس لتحقيق السلام والاستقرار في الشرق الأوسط، وبالتالي هذا هو الهدف الذي دائما ما تعلنه القيادة السياسية وكل مؤسسات الدولة. إلى أي مدى يمكن أن يتم تعزيز الوعي بشكل أكبر لدى المواطن المصري أمام كل هذه المحاولات اللي بتقوم بها الجماعة الإرهابية علشان طبعا تقف إلى جانب إسرائيل في مواجهة الدولة المصرية؟ مصر عبر عصورها، عبر العقود الماضية، منذ تأجج الصراع العربي الإسرائيلي، منذ قرار تقسيم فلسطين أو حتى ما قبل قرار تقسيم فلسطين، وهي بتقف مساند للقضية الفلسطينية وبتقدم الدعم، وخاضت أكثر من حرب لنصرة الشعب الفلسطيني ونصرة فلسطين. ومن ثم أعتقد طبعا أن تأسيس وعي جديد هذا موجود لدى الشعب المصري، ليس فقط مجرد نصرة الشعب الفلسطيني، وهو هو موجود وهو حاضر في العقلية أو في الاستراتيجية المصرية في التعامل مع القضية الفلسطينية، لكن بتعتبر هذا قضية أمن قومي. مصر بتعتبر القضية الفلسطينية قضية أمن قومي، وهي الدولة، أعتقد أنها الدولة الوحيدة في منطقة الشرق الأوسط أو على مدار العالم التي تعتبر إسرائيل أو تعتبر القضية الفلسطينية هي قضية أمن قومي بالنسبة لمصر، هي قضية مرتبطة بالأمن القومي المصري. حل الدولتين أو إيجاد دولة فلسطينية أو حل القضية الفلسطينية كما أشرت حضرتك لهذا الأمر هي بتخدم الأمن القومي المصري كما تخدم الشعب الفلسطيني. فبالتالي مصر بتبذل كل ما في وسعها تحقيق هذا الأمل بالنسبة للفلسطينيين، وهذا الهدف بالنسبة لمصر. هو أمل بالنسبة للفلسطينيين، لكنه هدف أيضا بالنسبة للسياسة المصرية، ليس فقط في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي، لكن في عبر العصور الماضية منذ أن شاركت مصر في حرب 48 حتى مرورا بقى بعهد الرئيس عبد الناصر، السادات، مبارك، إلى أن جئنا في هذا العهد، ومصر بتسعى جاهدا إلى نصرة الشعب الفلسطيني. هذا الثبات في الموقف المصري، أو نقدر نقول هذه الثوابت التاريخية زي ما حضرتك ذكرت بالنسبة لمصر، إزاي بتقدر إن هي تقوم بعملية من نوع من أنواع التوازن بين هذه الثوابت التاريخية وبين التحولات الإقليمية والدولية؟ لأنه الحقيقة دلوقتي في الكثير من التحديات على الصعيد الإقليمي وأيضا على الصعيد الدولي. صحيح، الثوابت قد في بعض الأحيان قد تصطدم مع تلك التحولات أو التغيرات في المشهد الدولي والمشهد الإقليمي. كثير من الظروف التي كانت سائدة في عصور سابقة لم تعد موجودة. عصر التوازن الدولي بين وجود قطبين دوليين لم يعد موجودا حتى الآن. هناك هيمنة أمريكية، هناك تبني أمريكي حاضن للمشروع الإسرائيلي أو المشروع الصهيوني. هذا ما يجعل أيضا المهمة بالنسبة لمصر هي مهمة صعبة، وهذا ما يدعو إلى وجود تكتل أو تبني عربي للقضية الفلسطينية. ليس منطقيا أن تقوم مصر أو تتحمل مصر العبء الأكبر في نصرة الشعب الفلسطيني أو في تبني وجود دولة فلسطينية، والدبلوماسية العربية هي غائبة أو منشغلة بأمور أخرى، وأصبحت القضية الفلسطينية هي قضية من ثانويات القضايا بالنسبة للدبلوماسية العربية. بالتالي أنا أعتقد طبعا
يعني يجب بالفعل أن يكون هناك تبنيا عربيا لهذا الأمر، وإعادة يعني تثوير جاية من الثورة الإمكانيات العربية من أجل نصرة الشعب الفلسطيني، ومن أجل الضغط على صانع القرار في الولايات المتحدة، لأن الولايات المتحدة هي التي بيدها الأمور، وهي التي تستطيع الضغط على إسرائيل، وهي التي تستطيع أن تطرح مشروعا يعني لحل القضية الفلسطينية. لن أقول حلا عادلا، على الأقل أن يكون حلا مقبولا من الأطراف العربية أو من الشعب الفلسطيني، لأن الحل العادل هو أن يحصل الفلسطينيين على كل حقوقهم، وهذا هو الحل العادل. لكن هذا لم يعد مطروحا الآن الحل العادل، على الأقل أن يكون هناك حلا مقبولا بالنسبة للشعب الفلسطيني. لو هنتكلم على الدبلوماسية المصرية الحقيقة والجهود المهمة جدا اللي بتقوم بيها، أو الجهود المقدرة اللي هي بتقوم بيها مع تزايد الضغوط خلال الفترة الأخيرة، كيف يمكن أن يكون ليها دور أكبر في مواجهة هذه الضغوط دكتور سلام؟ يعني أعتقد طبعا أن الدبلوماسية المصرية زي ما قلت وحدها لن تكفي. يعني الدبلوماسية المصرية يعني حضرتك قلت انه لازم يكون في دور مهم جدا للدبلوماسية العربية. لماذا انشئت الجامعة العربية؟ اول قرار كان اول هدف لانشاء الجامعة العربية، واول اجتماع كان في انشاص كان لمواجهة المشروع الصهيوني او رفضا لقرار التقسيم. فبالتالي الجامعة العربية الآن اصبحت يعني لا اريد ان يعني وهيل الاتهامات للجامعة العربية، لأن الجامعة العربية يعني هي تجمع لدول عربية، كل دولة من هذه الدول لها مصالح أو لها يعني تفاهمات مع أقطاب دولية، وتستطيع بالفعل أن تدير مصالحها وتدير أمنها القومي بعيدا عن الأمن القومي العربي. أستطيع أن أقول لك أن مفهوم الأمن القومي العربي هو مفهوم مصري بامتياز، هو مفهوم صنعته مصر وما زالت تتبناه حتى يومنا هذا. فبالتالي هل هناك هذا المفهوم حاضرا لدى النخبة العربية، النخبة السياسية العربية؟ نعم. أعتقد أن هذا المفهوم غير موجود. علينا بالفعل أن نعيد الاعتبار لهذا المفهوم، مفهوم الأمن القومي العربي، ولا سيما في ظل الأخطار التي باتت لا أقول فقط تهدد القضية الفلسطينية أو الشعب الفلسطيني، تهدد الأمة العربية. صحيح. إذا كان لهذا المصطلح الأمة العربية مجال لترديده يومنا هذا. طيب دكتور جمال، يعني لو هنتكلم عن استشراف المستقبل، لأن هو البرنامج هو العالم غدا. نعم. فلما هنتكلم على فكرة مقاومة كل محاولات تزييف الحقيقة الفلسطينية أو الرواية الفلسطينية، كيف يمكن لمصر أن يكون لها دور خلال الفترة القادمة، خلال الفترة المستقبلية، في توثيق الرواية الفلسطينية على حقيقتها ووفقا للواقع الذي يدور على الأرض؟ وهناك أدوات إعلامية مهمة جدا، أدوات سياسية أيضا من الممكن لمصر أن تعتمد عليها في توثيق الحقيقة الفلسطينية كما هي بدون أي تزييف. لا، الإعلام يعني لا تحدثين عن الإعلام المحلي أو الإعلام العربي بصفة عامة، لأن الإعلام العربي بيخاطب الجماهير العربية، ليس موجها إلى نادرا ما يقوم المواطن الغربي بالاستماع أو الإعلام العربي، أو حتى الإعلام الغربي نفسه بصدد القضايا السياسية. هو بيهمه القضايا المحلية فقط. يعني الرأي العام الغربي بيهمه البعد المحلي في الإعلام، ثم بعد ذلك بيحول المؤشر على قنوات أخرى سواء كانت قنوات ترفيهية كذا. لكن الرأي العام الغربي صنع في السابق أو صنع بشكل ما أو بآخر بشكل مغلوط. نحن إذا كنا نريد أن نصحح هذا المفهوم فعلينا أن نلجأ إلى مفهوم عملية صناعة الصديق. صناعة الصديق هذه عملية بيتم صناعتها كما من خلال مؤسسات الفكر الغربية، وهذا بيحتاج إلى إنفاق. بيتم أيضا إلى شراء يعني بشكل غير مباشر حتى لا تبدو
انه نشره اعلاميه موجهه الى الراي العام الغربي، بيتم يعني عمليه دس المعلومه في محتوى يقبله المواطن الغربي، سواء كان في الولايات المتحده او في الغرب. لكن حتى حينما انبرى بعض نشطاء في الدول الغربيه لإدانة العدوان الإسرائيلي على غزة ومناصرة الشعب الفلسطيني في غزة، هذا كان عبر استماعهم لقنوات إعلامية من داخل الدول نفسها، من داخل دولهم. فبالتالي أنا أعتقد طبعا أن نقوم أن نعول على سياسيا. طيب دكتور جمال، الإعلام العربي، نعم، سياسيا كيف يمكن العمل على إظهار الصورة الحقيقية للواقع الفلسطيني في مواجهة كل محاولات التزييف، في محاولة إظهار الكذب الإسرائيلي أمام الرأي العام العالمي؟ ألا نعطي بلا مقابل. يعني لدينا أدوات ضغط كثيرة جدا. أنا أتحدث هنا، لا أتحدث عن مصر، أتحدث عن مجتمعات عربية مفترض أن تقوم بنصرة قضاياها، سواء كانت قضية فلسطينية أو غيرها من القضايا. ألا نعطي بلا مقابل، بمعنى أن نستخدم ما لدينا كأداة ضغط. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب حينما جاء إلى المنطقة العربية حصل على صفقات وعلى يعني أموال طائلة من الدول العربية دون أن يقدم أي شيء. وهذا تكرار لما قام به في خلال ولايته الأولى. يعني هو خلال ولايته الأولى نقل سفارة الولايات المتحدة إلى القدس المحتلة، واعترف بالجولان كجزء لما يسمى بأرض إسرائيل. فبالتالي ومع ذلك حصل على هذه الأموال، ثم بعد ذلك بنكرر نفس الغلطات في المرة الثانية. في ولايته الثانية حصل على أكثر مما حصل عليه دون أن يقدم شيء، بالعكس هو دعم إسرائيل في حربها على غزة. فإن لم نفعل ما لدينا من أوراق ضغط، فبالتالي هذا يعني نوع من النفخ في الرماد. يعني أنا بشكر حضرتك شكرا جزيلا دكتور جمال سلامة، أستاذ العلوم السياسية بجامعة السويس والخبير في الشؤون السياسية للشرق الأوسط وقضايا الصراع العربي الإسرائيلي. شكرا جزيلا لحضرتك يا فندم. شكرا أستاذ ريهام. شكرا جزيلا. ومشاهدينا، وصلنا إلى ختام حلقة النهاردة من برنامج العالم غدا. إن شاء الله بكرة استشراف لقضايا أخرى، مستقبل هذه القضايا، وذلك على جميع الأصعدة محليا وإقليميا وكذلك عالميا في العالم غدا. شكرا لحضراتكم.